بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخواني وأخواتي الأعزاء. اليوم راح نتكلم عن الجين اكسبريشن وعلاقة الرياضة بهذا الموضوع. يعني شلون الرياضة تأثر على الجينات، وشلون الرياضة تأثر على ميلاد البروتينات عن طريق الجين اكسبريشن. وهذا الموضوع طبعا ضروري للإنسان، مو المتابع او المشاهد اذا كان مو متذكر المواضيع حول النيوكليك اسيدز، يفضل انك ترجع للمواضيع السابقه، خصوصا الفيديو او الموضوع اللي اسمه ترانسكريبشن فاكتورز، لان هذا الموضوع والمواضيع القادمه راح نتكلم عن هذا الموضوع، عن الترانسكريبشن فاكتورز بشكل كبير. لازم نعرف بان الرياضه لها تاثير كبير على الجينات وعلى نوعينها، الرياضات التحمل ورياضات المقاومه. في هذا الدرس راح تكون هنالك مقدمة. في الدرس القادم راح نتكلم عن تأثير رياضة التحمل endurance exercises على الجين اكسبريشن، والبعد راح نتكلم عن resistance exercises في الجين اكسبريشن. في البداية لازم نعرف ان هنالك حركة عضلية تتم بواسطة الإنسان، muscle contraction. هذا المسل contraction إذا صار ممكن يصير بلحظة، وممكن يصير عن طريق تكرار لهذا الموضوع، بمعنى اني انا اروح ممكن اركض يوم واحد، اليوم اللي بعده ايضا اركض واوقف. هذا ما راح يسوي جين اكسبريشن، ما راح يسوي تغييرات على الجسم. وانما اذا الشخص مارس الرياضه بشكل يومي، هني راح يكون في تغييرات في الجين اكسبريشن، راح تصير في تغييرات في صناعه البروتينات، راح يزيد حجم ومقدار البروتينات داخل الميتوكوندريا، وراح نذكر هذا الموضوع. كذلك في رياضات المقاومة، أنا لما أشيل الدامبل وأسوي رفع وكونتراكشن وأسوي muscle contraction، concentric واكسنتريك، في هذه العملية شنو؟ ممكن أسويها يوم واحد، ما راح يصير فيه تأثيرات كبيرة، لكن إذا أسوي هذا الموضوع بشكل يومي راح يصير فيه هنالك تأثيرات، فيولد بناء بروتينات، زيادة في عدد البروتينات داخل الخلايا العضلية. طيب شنو اللي يخلي هذا الموضوع؟ يعني ليش لما أنا أحرك عضلاتي يؤدي إلى نتائج، مثلا تؤدي إلى نتائج سواء زيادة البروتينات داخل الميتوكوندريا أو زيادة البروتينات داخل الخلايا العضلية؟ شنو اللي يؤدي إلى هذا الموضوع؟ بكل بساطة هذا الموضوع له علاقة بالباثويز، الجين اكسبريشن باثويز. احنا لما نحرك عضلاتنا راح تكون في إشارات عصبية، إرادة، احنا نريد أن نحرك العضلة، فتصير هنالك إشارات عصبية مثل الكهرباء تمشي في الخلايا العصبية. هذه الإشارات توصل إلى العضلات وتحرك. طبعا قبل لا تحرك راح تثير، يصير في مثل إثارة لبعض المواد داخل الخلية مثل الكالسيوم على سبيل المثال. هذه الإثارة كل ما زادت وزادت وزادت وتكرارات راح تسوي جين اكسبريشن لزيادة إنتاج بروتينات داخل العضلة. تعالوا خلينا نقرأ الموضوع بالتفصيل. طبعا درسنا اليوم regulation of gene expression in exercise and training. راح نشرح هذا الكلام ونقرأه معاكم ونشرحه معاكم، وبعد ذلك نوضح هذا الرسم، ونوضح بأن هذا الرسم عبارة عن الباثويز اللي تمر فيها العضلات لغاية ما توصل إلى نفسه الجين. في البداية لازم نعرف أن endurance training increases the contact of mitochondrial proteins. يعني رياضات التحمل تزيد من كمية البروتين داخل الميتوكوندريا، بيت الطاقة. واحنا كنا نعرف أن الميتوكوندريا هي المسؤولة عن إنتاج الطاقة وإنتاج ال ATP للرياضات الهوائية أو رياضات التحمل الطويلة المدة. وهذه البروتينات طبعا تدش في عملية اللي هو الأوكسيداتيف فوسفوريليشن اللي شرحناها في السابق. Without any significant changes in contractile proteins or muscle hypertrophy. هذا الموضوع لا يؤثر على الحجم العضلي. لما أنا أركض ما راح تكبر عضلاتي، نعم راح تزيد البروتينات داخل الميتوكوندريا، ولكن الحجم العضلي لا. بينما الرياضات الشديدة مثل رياضات رفع الأثقال هي التي تؤثر على زيادة الحجم العضلي أو ما يسمى بالمسل هايبرتروفي. فإذا high intensity resistance training increases، رياضات المقاومة تزيد the mean cross sectional area of muscle fibers، تزيد المين cross sectional area. المين cross sectional area طبعا حجم العضلة على حسب اتجاه الألياف العضلية. على سبيل المثال لو كنا هذا العضلة
في عندنا هذه الالياف العضليه. المين كروس سكشنال اريا لهذه العضله على سبيل المثال هو هذا. فاذا هذا المين كروس سكشنال اريا يزيد حجمه. احيانا الالياف العضليه تكون بهذا الشكل. فالمين كروس سكشنال اريا لهذه الالياف يكون هذا. فاذا هذا المين كروس سكشنال اريا راح يكبر، فالخليه العضليه راح تكبر حجمها، فيصير حجمها اكبر. هني نفس الموضوع، الخليه العضليه راح تكبر فيزيد حجمها، من كانت من هني زادت الى هذا المكان. فاذا انت ممارسه رياضات المقاومه تزيد المين كروس سكشنال اريا اوف muscle fibers and induces muscle hypertrophy، وتحفز عمليه البناء وزياده الحجم العضلي by increasing the content of contractile proteins، عن طريق زياده البروتينات داخل الخلايا العضليه، ولكن بدون النورمال effect on mitochondrial proteins، بدون زياده حجم البروتينات داخل الميتوكوندريا. هذا له دوره وذاك له دوره. الميتوكوندريا لها دور في رياضات التحمل، والبروتينات داخل الخلايا العضليه في الكونتراكتيل muscles له دور في الهايبرتروفي. This tells on، هذا يقول لنا، هذا طبعا يبين لنا، يكشف لنا that the stimulus induced by specific exercise activity must selectively modulate the transcription of some muscle genes. هذا يبين لنا ان الحركة هذه تحفز الجينات leading to increased levels of mRNA and thus proteins. هذه الحركة تحفز الجينات، وانتم تذكرون في دروس الmRNA وصناعة الmRNA شلون شفنا ان الجين اذا جت له اوامر من الخارج تجعل الدي ان اي ينتج mRNA، والmRNA خارج نواة الخلية بالتالي راح تنتج بروتينات. فاذا المؤشرات الخارجيه اللي تدش الى نواه الخليه واكيد طبعا جايه من برا الخليه هي المسبب الرئيسي لهذا الموضوع. مثلا muscle hypertrophy and mitochondrial adaptations are the result of cumulative effects of repeated acute bouts of high intensity resistance exercise and increased exercise and endurance exercise طبعا respectively. بمعنى ان زيادة الحجم العضلي and mitochondrial adaptation are the result of cumulative، ان الموضوع تراكمي. يعني انا مو بس مثلا اشيل الدامبل مره واحده وخلاص، لا، الموضوع لازم يكون كيميوليتيف، فلازم يكون تراكمي. لازم انا اشيل الاثقال بشكل يومي ولازم انا اركض بشكل يومي عشان يصير الموضوع تراكمي، فبالتالي الجينات تتغير. واحنا بالدروس السابقه الجايه راح نتكلم شلون ان هذا الموضوع ان الجينات تختلف. في اكيوت جينز يعني راح يكون في انتاج بروتين عالي، انتاج للmRNA بشكل سريع، ولكن بسرعه راح ينتهي هذا الانتاج. وعندنا على المدى، يعني عندنا على المدى القصير وعلى المدى المتوسط وعلى المدى البعيد. عندنا على المدى المتوسط ان انتاج البروتينات يبدا من بعد ما نتوقف عن الرياضه. يعني انا ركضت، زاد اول ما ابدا بالركض زادت عندي الجينات وانتاج البروتين، ومجرد ما اوقف رياضه انقطع هذا الموضوع. فاذا هذا الاكيوت او المدى القصير انتهى. يبدا بعد ذلك انا عقب ما اوقف رياضتي راح يبدا انتاج الجين اكسبريشن، يبدا من نوع اخر يبدا، والبيك ماله بعد يكون اقل من النوع الاول، فيكون مدته مثلا 24 ساعه بعد ممارسه الرياضه. في عندنا لا، النوع الاخر اللي هو على المدى البعيد اللي ممكن يطول ايضا اسبوع، اللي من خلاله طبعا يزيد مثلا تعداد الميتوكوندريا في الخليه او ما يسمى بالميتوكوندريال بروليفريشن. طيب هذا شلون يصير؟ احنا من الصبح نقول شلون وشلون. بكل بساطه في عندنا مصطلح يسمى excitation transcription coupling. هذا موضوع علمي في كثير من الابحاث والدراسات العلماء يتطرقون له. الاكسايتيشن ترانسكريبشن coupling must exist in skeletal muscle. لابد انه مع الحركه العضلات تصير هذه العمليه، يصير في excitation تحفيز
للجين اكسبريشن whereby primary signals generated by muscle contraction. البداية تبدأ مع حركة العضلات، شلت الدامبل أو ركضت، هني البداية. بعد ذلك فإذا هنا عندنا، خلونا نمشي من هني هذه المراحل. أول شيء في البداية رقم واحد تبدأ مع المسل كونتراكشن، هذا رقم واحد. بعدين وين راح نروح؟ راح نروح إلى البرايمري سيجنالز، المؤشر الأول اللي هو مثاله عندنا الكالسيوم ايونز او الاي ام بي ادينوسين مونوفوسفات، او الاي تي بي كذلك، او الاي تي بي، ارتفاع الاي تي بي، او الجذور الحره كذلك، reactive oxygen species اذا بعدنا بنضيف عليهم، الار اس، هذه تعتبر كلها برايمري سيجنالز. فاذا في البدايه عندنا برايمري سيجنالز جنريتد، يتم افراز لهذه السيجنالز. يعني انا لما احرك عضلاتي راح يزيد انتاج الكالسيوم، راح يزيد انتاج الاي تي بي والاي ام بي، عمليه الهيدروليسيس للاي تي بي تنتج عندنا اي ام بي بشكل كبير. وكذلك عندنا by muscle contraction are deciphered by intracellular molecules that act as sensor. طبعا هذه العمليات يتم فك رموزها عن طريق السنسورز، مجسات. المجسات مثالها عندنا الاي ام بي كي، الادينوسين مونوفوسفات اكتيفيتد كاينيز، وشيء اخر يسمى بالكلماجلين. الكلماجلين ايضا هو يعتبر من السنسورز. في الدرس القادم راح نتكلم عن الكلماجلين والاي ام بي كي، وممكن راح يكون في درس على الهامش اشرح بالضبط شنو موضوع الام بي كي، لان الام بي كي يدش في كثير من الباثويز في البايوكيمستري. فمن الممكن في كدرس هامشي راح اشرح بالتفصيل موضوع الام بي كي وفي شنو يدش الام بي كي، الادينوسين مونوفوسفات اكتيفيتد كاينيز. طبعا كنا نعرف ان الكاينيز دائما لما نسمع كاينيز يعني انزيم او بروتين يقوم بعمليه فسفره، يسوي فوسفوريليشن للانزيمات. فسنسورز and are transmitted via signaling pathways. هذا السنسور طبعا راح يمر ويكمل دربه that ultimately وبالنهايه regulate transcription factors. بعد ذلك هذا السنسور راح ينتقل الى signaling pathway. مثال على السيجنالينج باثوي اللي هو البي جي سي 1 الفا، تكلمت عنه في قبل في بعض البوستات. البي جي سي 1 الفا يعتبر سيجنالينج باثوي او كو اكتيفيتر يسمى، اللي يرجع لدرس الترانسكريبشن فاكتور راح يعرف ان البي جي سي 1 الفا هو نوع من انواع الكو اكتيفيتر. كو اكتيفيتر اللي هي تنظم الترانسكريبشن فاكتورز. فاذا عندنا الكو اكتيفيتر او السيجنالينج باثوي راح تأثر وتنظم عمل الترانسكريبشن فاكتورز. ومثال على الترانسكريبشن فاكتورز اللي هو البيروكسيسوم بروليفريتور اكتيفيتور ريسبتورز بي بي اي ار دلتا، وعندنا البي بي اي ار جاما ايضا. والبي جي سي 1 الفا يؤثر على الريسبونس ايلمنت هذا. وفي النهايه طبعا في النهايه الترانسكريبشن فاكتورز co-activators and co-pressors of specific genes contract protein and mitochondrial genes. فبالنهايه عندنا specific gene، احنا عندنا الدي ان اي، وعندنا قبل الدي ان اي ترانسكريبشن فاكتور الريجن، هذا الريجن يسمونه البروموتر ريجن اللي هو فيه الترانسكريبشن فاكتور، الجنرال ترانسكريبشن فاكتور والسبيسيفيك ترانسكريبشن فاكتورز. طبعا البي بي اي ار هذا يعتبر من السبيسيفيك ترانسكريبشن فاكتورز، تاثر على في البروموتر، تؤثر على الجين. فبالتالي طبعا على حسب نوع الجين، احنا عندنا جينات بطيئه وجينات فاست. السلو جينز هي المسؤوله عن رياضات التحمل، والفاست جينز هي المسؤوله عن رياضات المقاومه او الهاي انتنسيتي. طبعا هذا تمام الكلام في هذا الدرس. الدروس القادمه اللي ما فهم شوي هذا الدرس يرجع حق درس الترانسكريبشن فاكتورز، وهذا الدرس عباره عن نظري. العملي راح يكون في الدروس القادمه، راح نشوف مباشره شلون رياضات التحمل تاثر على الجين اكسبريشن، وشلون رياضات المقاومه تاثر على الجين اكسبريشن. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.